السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رح نعمل فيديو عن تغذية بصيلات الشعر وكمان انعاش فروة الرأس. تابعوا الفيديو للأخير لنشوف إيش بدنا نعمل. أول شي عندي 5 حبات سبرلينا أنا طحنتهم، ضفت عليهم شوية مي بدوب فيهم، وبعدها راح أضيف عليهم كمان إضافات. الإضافات اللي راح أضيفها كلها منتجات من شركة DXN، طبعا مثل السبرلينا اللي دوبناها هلأ برضو من شركة DXN. فوائد السبرلينا للشعر، طبعا بتقوي بصيلات الشعر، بتمنع نشفان الشعر وتساقطه، كمان بتعمل على خصوبة فروة الرأس. هون عندي زيت الجانو راح أخضه قبل ما أستعمله. راح أخلط زيت الجانو مع السبرلينا كمان. طبعا وعندي مكون ثالث اللي هو معجون الأسنان، بيعطي حيوية لفروة الرأس وبينعشها وبتتخلصي من الزيوت الزائدة في الفروة، وكمان بتتخلصي من القشرة. طبعا هاي الخلطة بتقدري تعمليها كل شهر، شهر ونص، حتى تنعشي فروة الرأس وتبلش حيوية إلها وتزيد نشاطها، وراح تتعزز كمان بصيلات الشعر وتزيد كثافة الشعر.